الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فقد قال تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لاء الكتاب لا ريب فيه هدى <applause> <applause> للمتقين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحاب او كما قال عليه الصلاه والسلام وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل <سؤال>: انك حميد مجيد بلغ الوعلى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلو علیہ وآلہی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جل لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله <applause> لا مالك إلا الله لا خالق إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.

لا اله الا الله محمد رسول الله